التأخر في الإفراج عن القائمة الاسمية لأزيد من 800 مستفيد من أراضي مخصصة للبناء بمنطقة المازوز ببلدية طاورة في ولاية سوغاراس عمق من معاناة قاطنيها، فأسقف هذه البيوت القصديرية مهددة بالانهيار في أي لحظة. صوب المطرق أنا قلت لك نباتوا في غلبة في هانة، الريح يقول القطرة تقول القصديرة تقرب على روسنا، نقول وقتاش تطير علينا الزنقلية. نحن السكنات تاعنا راهي طاحت، سي بيوت قصديرية طاحت، نحن قالها رانا مضرورين من الثمانينات تحت بيوت قصديرية وكاين جماعة من الستينات. السكان أكدوا أن المنطقة تتوفر على وعاء عقاري صالح للبناء عكس ما روج له من طرف المسؤولين بالبلدية، موجهين أصابع الاتهام للمنتخبين بالتلاعب بالعقار. يجي الوالي بيدو يشوف البلايص، راهي عندنا بلايص اللي صالحة للبنية اللي هنا، عندنا اعضاء البلديه كل هذا يدي قطع لروحه، يديها يبيعها كاش مقاول كاش واحد كما هكذا، والشعب احنا قاعدين نتفرج. بدورنا اتصلنا بالمسؤول الأول عن البلدية للاستفسار عن هذه القضية، غير أنه اكتفى بتصريح خلف الكاميرا بأن مصالحه تسعى جاهدة للبحث عن مساحة تضم هذا العدد من المستفيدين، لتبقى بلدية طاورة على فوهة بركان لغاية تدخل السلطات الولائية لوضع حد لمعاناة قاطني البيوت القصديرية بمنطقة المازوز.